صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. كي درتو كي عشيتو، ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب ان شاء الله. اليوم البنات جيتكم بفيديو جديد حول نمو الشعر والطول وطوبة الشعر بطبيعة الحال. و جيتكم بمنتوج نستعملو بزاف وراني في la boîte الثالثة، غادي نحلها معكم بإذن الله. طول الشعر، البلايص اللي خاويين، اللي عندها تقصف، اللي عندها شعر يتقطع، اللي عندها شعرها حرش. جيتكم بهاد غني عن التعريف اللي هو معالج بالكراتين، الخلطة الباير العجيبة. voilà انا هدية نستخدمها البنات. top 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 top. جربت زيوت mais jamais de résultat تاع هادي، كما نقولوا كيما زيوت اللي جربتهم والو. لا بغا تخدمي زيت وحدك. انا هادي خرجت عليا ما شاء الله. انا في la boîte الثالثة، شفتوا شعري وين راه واصل، وانا هادي استخدمتها. هادي تمنع تساقط الشعر وتطيل الشعر وترطبه. عندك même pas 10 jours، 15 jours غادي تشوفي ال différence تاع الشعر تاعك. bon البنات راني نحلها معكم. bon البنات راني نقرا لكم المكونات ونحلها معكم. voilà البنات، bon المكونات فيها زيت اللوز، زيت الخروع، زيت الثوم، زيت لافندر، زيت الصبار، زيت الجرجير، زيت البنفسج، زيت جوز الهند، زيت الزيتون، زيت عشبة المدينة، زيت بذر الكتان، زيت الأرغان، زيت الجينسينغ. هذا زيت جينسينغ نستعملو حتى للسمنة. زيت الحرمل، زيت أملة غني عن التعريف، زيت إكليل الجبل بعد نهضر لكم عليه، زيت الافوكادو، زيت اللوز الحلو، زيت العرعار، زيت السدرة معروفة، زيت السمسم، وزيت البابونج، وأعشاب طبيعية ما ذكروهمش. هذا يستعمل deux fois للشعر، يعني قبل ما تدوشي. نقولكم كيفاش نستعمله. ندير في الجذور وندير هنايا على التالي، تخلوها ساعتين في شعركم عادة تدوشوا. وكي تدوشوا كيما قلت لكم الطريقة، تهودوا راسكم للتحت باش تعاونوا الشعرة تاعكم وتعاونوا الجذر. واه الجذره كي تماساجو دوك الترسبات تاع يجوا سبحان الله من عند ربي، كما نقولوا الدم تاعكم يهود، فهمتوا؟ المهم غادي نحلها معكم. voilà شوفوا كي دايرة من الداخل، parce que انا هذه la boîte الثالثة راني نستعمل فيها. ها هما لا voilà البنات، هذه هي. voilà البنات هذه هي، شروها وما تندموش عليها. لا هاد ضياع دراهم، هادشي واحد الزيت بقى toujours زدك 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 وما تشوف حتى نتيجة. لمي دراهم هذيك كي تضلي تشري داك الزيت، لميهم وشري هادي. زعما نصيحة، شري هادي فيهم الزيوت اللي راهم ينباعو. هادي top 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 top. ملي جربت الزيوت كاين كيما هادي. هادي طول الشعر، ترطبه، la brillance، داك التقطاع، اللي عندك الخوا عمره كما نقولوا. تانيك تعالج شغل الشيب، تانيك bon اعشاب طبيعية اللي فيها. bon كاين زيت السمسم يقوي جذور الشعر. يقوي. زيت خروع يحسن البنية ونسيج الشعر. زيت اللوز يزيل القشرة ديال الزيت، هذا القشرة اللي عندهم يعانوا. زيت زيتون كما قلنا بصيلات الشعر تطوال. زيت جنزبيل يحمي الشعر من الأضرار الشمس والطقس القاسي كما نقولوا. زيت البامبوج مغذي ومطول للشعر ويعمل تكتيف، يعني يكتف الشعر، تكتيف تطويل. اوكي، كاين جوز الهند بلسم ومطول للشعر ويمنع الترسبات الدهنية ويعيد التوازن الطبيعي للشعر. وهادو كاع مكونات تاع الشعر. ما تنساوناش من الاشتراك البنات. voilà هذا هو الزيت اللي نشاركه معكم، ويجي نهار اللي نديرها معكم. bon البنات غادي نقول لكم كيفاش ديروا له. bon البنات، bon راني وريتها لكم، هو la couleur تاعهم la couleur تاعه تجي marron، marron foncé. voilà البنات نقول لكم طريقات الاستعمال اللي تستعملوها قبل كاع ما تدوشوا، بلانو باش تدوشوا تحكموا فتيته، تحموها تدفوها وتهودوا شعركم لتحت à genoux وديروا في الجذور، تبدو massage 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 massage، تهودوا راسكم وتمشطوا لتحت، ديروا شوية هنا في هادو، سمعتوا، تماساجو مليح وتمشطوا لتحت، تحكموا تلوه الكخاب وديروا سيلوفان، ديروا سيلوفان باش داك الزيت يمصوا الشعر، فهمتوا، ما ينشفش في الهواء، يسفوا الشعر، امتصاص كما نقولوا. تخلوه لمدة ساعتين، وطوني ديري العشاء ولا ديريه مع الصباح، وطوني ديري ما ménage وكاع، يجي وقت تاع الدوش. voilà داوموه البنات، شوفوا عندكم même pas 15 jours غادي تشوفوا شعركم طوال رطاب la brillance. Bon انا هذا هو المنتوج اللي ساعدني على تطويل الشعر. ولا capture. voilà هذا هو الفيديو تاعنا، ما تنساوناش من الاشتراك وال j'aime و comment، اي سؤال كتبوا لي في la comment. ومع السلامة البنات.